بعدما رجعت لميريكان من المغرب، انا توحشتها بزاف، توحشت المغرب، توحشت الدارجه، توحشت الناس، توحشت كل شيء. زعما كنلقي نفسي وراسي نقول شي حوايج اللي تعلمتها في المغرب. كنت كنتماشى مع صاحبتي من سمانة ولا جوج سمانات، قلتها بالإنجليزية: يلا نقلبوا على شي coffee، let's go to the coffee. والنية ديالي كانت يعني البلاصة. وعقلت في ديك الساعة كيفاش المغاربة بالإنجليزية قالوا "I'll see you in the coffee"، نشوفك في القهوة. وصراحة كان هذه خطأ، يعني ما كنقولوش the coffee، كنقولوا الكافيه. كنظن شفرنا الكلمة من الفرنسي وماشي مشكل. يعني أنا بغيت نوضح بلي الأخطاء اللي سمعتها في المغرب ماشي أخطاء في نظري، هادشي زوين وباقى فيا، وداكشي علاش أنا قلت داكشي بلا تفكير، يعني بلا ما نفكر. المهم، المغرب مازال كيأثر فيا، كيأثر عليا، وما كنقديش نستنى كتر.